السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وأصحابه أجمعين. صباح النور، صباح الورد، صباحكم كل حاجة سمحة يا البنات. صباحكم فرحة كيما أنا فرحانة. صباحكم كل حاجة سمحة من الآخر. حسيلو اليوم يا البنات جايتكم فيديو جديد. فيديو اليوم مانيش باش نخرج من الكوجين. فيديو اليوم فيه طاقة أخرى، فيه إحساس آخر، في برشا حاجات سمحة وفي برشا موجات إيجابية. حسيلو يا البنات، اليوم يا البنات اليوم الموعود. إيش باش نقول لكم، واش باش نخلي سامحوني على الصوت، أول حاجة مقربة شوية يا البنات. حسيلو النهاير هذايا فرحانة فيه فرحانة فيه فرحانة فيه ما تتصوروش قداش يا البنات. وأخيرا سهل ربي وباش نشوفها وباش نقعد معاها وباش نمشي لها. وتخيلوا انتم معايا شكونكم في الفيديو، حاولوا تقربوا شكون باش نمشي. حاسيلي البنات الفيديو هذايا كيف اليوم في الصباح ظهرت لي حكاية في مخي، قلت خليني نجرب مع زوجي، قال لي مسالش برا اياك. قلت على ظلينا مين. هذه مع ساعتين تقريبا قمت ديريكت دخلت للكوجينة. يلزمني نحضر حاجة باش نهزها في يديني. المرأة عندي سنين نحب نشوفها ونحكي معها كان بالتليفون وكل شيء، وباش نمشي لها أول مرة لدارها، دونك مانيش باش نمشي داية فاضية، يلزمني نهز حويجة. وبطبيعة باش نهز حويجة حلوة، منجمش نطيب حاجة أنا مانيش باش نطيب تطيب كبير، جيست هاك حويجات حلوين ندخل بيهم للدار. بالطبيعة مع كادو سمح. ما سهلش ربي اليوم باش نخرج نشري لها كادو، اما ان شاء الله غدوة بقدرة ربي كي نمشي نعمل دورة ونشري لها الكادو من غادي. حسيلو يا البنات، جيت لهنا عندي الباكو هذه متاع الكنافة، عنده قديش عندي جبته باش نطيبه للصغيرات، وما سهلش فيه ربي باش تعرفوا كل حاجة في وقتها. فهمتوا بالكتبة وقتاش باش تطيب، لشكون باش تطيب، شكون باش ياكلها، الله اعلم. حسيلو في النهاير هذايا عاد دخلت للكوجينة جبتك الكنافة وديريكت كيما ريتو خدمتها حطيتها في الروبو هذيك باش قصتها لي طروف وحطيتها لهنا وزدت عليها الزبدة. ولهنا يا البنات راني نعمل بالحكا مش بالحكا، عيني ميزاني فهمتوني، خاطر جربت عملتها توا مرتين الحقيقة. مرة جاتني ناقصة زبدة ومرة جاتني زايدة زبدة على الآخر، وليت نتبع بالعين فهمتوا. الحقيقة الحكاية بالضبط ما عملتوش معكم، إن شاء الله في وصفة أخرى نعمل لكم بالتفصيل إذا كان حبيتم. أنا حسيت خذيت الكنافة قصيتها بالشكل هذاك ورشيت عليها شوية سكر محور قدر 100 جرام 80 جرام بين 80 و 100 جرام، خاطر الكمية هذه رطل، فعملت لها تقريبا 100 جرام ما بين 80 جرام و 100 جرام سكر محور. وحطيت عليها 200 جرام زبدة بادية هذيك الحيوانية متاع لا حول ولا قوة إلا بالله، الزبدة العربي نقولوا نحن. حسيب ذوبتها نحيت لها الحليب وبسستها بها بالكدا وخذيت الطبقات لهنا باش نبدا نرصف فيها. ما شاء الله طيحت لي 4 طبقات. الحمد لله يا ربي خير ونعمة من عندك يا رب. الحقيقة الكل ما جونيش سمحين لسبب واحد، خاطر بنتي الصغيرة بعد ما حطيتهم يطيبوا في الفور بنتي تدخل وتخرج على الكوجينة، قوت للفور وما فقتش بها. تعرفوا دورة البوطون تاع درجة الحرارة أعلى درجة أزيد من 250 درجة. فوري أكثر آخر بوان فيه 250، لكن فيه بالزايد معناها تنجم تزيد لقدام أما من غير درجات. زادت لي فيه الحسيلو مازال دقيقتين تقريبا هي البنات، من بعد دقيقتين 3 دقايق نشوف الدنيا مدخنة في الكوجينة. مشيت نلقى الزوز طبقات تحرقوا اللي هما الالمنيوم هذايا الكبير هذايا والصغرون. سينو البلار ومن بعد عملت طبق واحد اخر صغير. الحمد لله يا ربي جوني سمحين. حسيلو فرشت الطبقة الاولى ورسيتها كيما ريتو بالطبق الالمنيوم هذيك، وحطيت فوق منها عندي جبن موتزاريلا حطيته وبالموجود يا البنات. الحقيقة اليوم عملت فهمتوا كنت حابة نعملها
حول ولا قوة الا بالله. حشو فاكهة من داخل معناها مع الموتزاريلا، ما سهلش ربي ما عنديش فاكهة سمحة. قلت نطيب بالموجود، الفايدة اني ماشي باش نشوفها، هذيك هي الفايدة اللي اليوم الحقيقة من التطيب هذا الكل. هذه كعبة من اللي تحرقت لي من فوق، هذه من اللوطة ما تحرقتش، خاطر البلاتو هذيا من العادة كي تحمار لي هي من فوق يبقى ابيض من اللوطة. اليوم كيف تحرقت هي من فوق طابلي الحسيل. قولوا لي البنات نتوما خممتوش شكون، عرفتوش شكون، اتكهنتوش شكون اللي باش نمشي لها باش نتقابلنا وياها. هي واحدة صاحبتي على الاخر، واصحابنا وياها تقريبا تو عنا ازيد من العامين، ازيد عامين ونص بريسك، قريب 3 سنين، ازيد من العامين ونص زاده. حسيلو يا البنات معرفتها شرفتني على الاخر، فرحانه بمعرفتها على الاخر، فرحانه بها على الاخر. وخيتي هذيك والله يا البنات في مقام خيتي، وتوجي نهار وتعرفوا. حسيلو طيبت الكنافه هذيك تبقى الاخير طاب، وهزيت تبقى الاخر معايا الدار حماتي. قعدنا وسلفتي العشيه وكل شيء، وروحت لهنا في الليل باش نحرك حركتي ونقضي شوري باش نمشي غدوه ان شاء الله كان سهل ربي. نراني باش نمشي من ولايه الولايه اخرى، و مزيج خليني ما نحرقش الفيديو يا البنات. بالحق راني فرحانه على الاخر، ما تتصوروش قديشني فرحانه. جيت لهنا عندي الطرف البسيسه هذوكم، قلت زاده باش نخلطها يلزمني نهزلها طريف بسيسه، مانيش باش مش خاطري يلزمني نهز البسيسه يا البنات، اما على خاطرني الحقيقه ما عنديش حاجات في الدار، ما كنتش مبرمجه اني باش نمشي. فاللي موجود عندي باش نهزلها طريف من فهمتوا. خلطت البسيسه هذه، عندي البسيسه هذه بالفاكهه، خلطتها وباش نزينها زاده بالفاكهه اللي متوفره عندي، الجود بالموجود. كهو حسيل خديت البول هذيك وحطيت فيها البسيسه وبديت نخلط نتبع فيها طبعا بالزيت، ما حبيتش نشخشخها برشا بالزيت، حبيتها تبقى شاده روحها شويه خاطرني باش تبات لي معناها محطوطه وغدوه على صفر، ما حاجتيش باش تسيب لي زيت، خاطر تعرفوا البسيسه كي ترقد معناها في بلاصتها في الحكه تسيب الزيت على جناب، ومع صفر وكل شيء تتحرك لي وانا معايا الصغيرات فباش تقلقني. وليت الحقيقه ما كثرتش الزيت، خليتها شايحه شويه فهمتوا كيما تشوفوا فيها هكاك التكستير نتاعها. وانا في الاصل راني نحبها بالشكل هذاك الحقيقه، اما اليوم ماهيش ليا بالطبيعه. لصديقتي وحبيبتي ان شاء الله يا ربي يسهل هكا وما يصيرش حتى. والله يا البنات راني عندي احساس خايب برشا. ملي برمجت معناها المشي وكلمتها وقلت لها راني باش نجي غدوه معناها باش يبدا في بالك وكل شيء، قالت لي مرحبا وفرحانه وكل شيء، معناها نبرمجوا على باش نتقابلوا وباش نقعدوا مع بعضنا شويه ونطيروا وحشه هكا متاعت سنين ما نعرفوش بعضنا، معناها فاس فاس جست بالتليفون. ما نعرفش البنات كميه الفرحه، ما نعرفش كان حاسين بالفرحه اللي قاعده نحكي بها ولا لا. اما راكم ما تتصورونيش قداش فرحان. ان شاء الله ربي يفرحكم ويعطيكم فرحه اضعاف واضعاف واضعاف. والله يا البنات باش تقولوا مبالغه فيه الموضوع على الاخر، والله لا يا البنات، اما خاطرني راني بالحق مع ضغط الصغار والدار وكل شيء كي باش نخرج. اول حاجه مفرحتني اكثر حاجه اني باش نخرج نهار ومانيش باش نهز الصغيرات الكل، باش نهز كان البنيات الصغار الزوز اكاو، وبنتي زاده راهي كنت باش نهز كان البيبيه صغيره بالكل. اما جنينو هزيتها معناها في اخر لحظه، قلت باش نهزها مانيش باش نخليها. سينو هذاك علاش راني فرحانه باش نخرج نهار من غير الصغار، من غير يزي، من غير اركح، من غير ريض، من غير حس وهرج وجوج، مع انهم الصغيرين الزوز اما كمان ديما نسيطر عليهم اكثر من الكبار. الحسيله يا البنات كملت خلطت البسيسه نتاعي واستويتها في الحكيكه هذه حكا بالنار، وزينتها بالشكل هذا بشويه لوز وشويه كاكاويه. هذاك اللي عندي البنات في الدار. كهو زينتها باش نحطها على جنب، وباش نجيب نعمل كرات الطاقة كما يقولوا هما. عندي شوية تمر جبتهم غسلتهم ونشفتهم بالباهي وحطيتهم باش نرحيهم، سقطرتهم وحطيتهم باش نرحيهم. اللي فضل لي لهنا
من البسيسه، قالت لي بنيتي ماما نحب بسيسه، ديما نحبها مشخشخه بالشاميه. قلت لها بنيتي رو والله ما عندي، معناها حتى السوبرات لوطا زوجي ماهوش لهنا، مش معناها ماهوش لهنا في مخرج البر، اما سكر بكري الصبحيات، كانت عنده برشا خدمه في الثانيه، فسكر بكري ومشى لدارهم. معناها ما عادش نجم نمشي للحانوت، قالت لي نمشي لحانوت الجيران. اعطيتها فلوس، مشات جابت وكل شيء. هذاك علاش راني البسيسه الاولى ما خلطتهاش بالشاميه، معناها في باليش الحقيقه، ما جتش البالي اصلا باش نبعثها بعيد. الحانوت مسكر صاي، لغيت من مخي الفكره وكها. حسيل وليت خلطت لهم وعطيتهم. والله هي البنات الطبق هذاك باتت منه تقريبا 50 جرام، معناها بسيسه مخلطه ولا اقل حتى من 50 جرام، يكون مغرفتي. كلوه الكل ما شاء الله، بنيتي يحبوها معناها البسيسه. الحسيل كملت نظمتها وحطيتها غادي على جنب، وجيت لهنا باش نسمي بسم الله ونبدا نريقل الكرات متاعي، باش نعمل كرات الطاقه كيما يقولوا. باش نعمل شويه تمر مع شويه لوز وشويه كاكاويه كيما ريتو. اللوز كميه اللوز تقريبا 300 جرام، عملت عليها 300 جرام تمر، وبقيت نتبع بالكاكاويه. الكاكاويه ما كثرتش برشا باش المطعم متاعها ما يطغاش على التمر واللوز. ورحيتهم هكاكا بالكدا مع بعضهم باش نكورهم من غير ما نزيدهم حتى شيء. خفت الحقيقه من الاضافات لا تفسد لي، معناها ما نعرفش على الطقس كيما تشوفوا، نهير بارد ونهير في الليله تبدا سخونه شويه، وفي السير نهار تبرد. خفت الحقيقه لا تفسد لي، معناها كي نضيف اضافات اخرى تفسد لي كيما شوكولاته ولا حليب ولا ما نعرفش حاجه لمباها ولا سيرو. قلت خليها هكاكا تكون صحيه اكثر، ما تقلقش وما تفسدش، معناها على قليله في مسافه الطريق. كهوية البنات باش نكورهم هكاكا كويرات، وباش نحطهم في الكويرات، باش نحطهم في نغلفهم بالجلجلين، وكويرات باش نغلفهم بالكاكاويه المهروشه. في بالي كي مريتو جبت الزبده والشوكولاته على اساس باش نعملهم في وسط الشوكولاته، ومن بعد الحقيقه يا البنات ما عادش فيا جهد، صبحيه كامله وانا نحرك في الدار، وفي القيلة حركت كيف على الكنافة، ومن بعد قمت لميتك الحوصة وحركت في الدار باش نخلي قضيتي الكل مقضية. وجيت لهنا من بعد العشاء معناها نطيب في نعمل في الكوهيرات هذوما. فالحقيقة تعبة ما نحكي لكمش، قلت ميسالش خلي نعملهم سامبل من غير ما نعملهم في الكيكاوية. كود عليا الحقيقة يا البنات، فهمتوا وكل تعبت التعب الكل، وجتني في ابسط حاجة وما نجمتش نعمل. كهو حسيل. ايش باش نقول لكم اخر يا البنات؟ باش نقول لكم خمنوا يا البنات وقولوا لي ناويين باش نمشي ان شاء الله يا ربي يسهل. راني كيما قلت لكم عندي حاسه خايبه برشا، معناها قلبي مقبوض، راني نخدم فيهم وقلبي ما نعرفش كيفاش مقبوض، حاسه ما ندريش كيفاش، حاسه باحساس خايب شويه حسيل. فان شاء الله ربي يسهل وما يصيرش حتى شيء، نعمل على ربي ونقصد ربي، وان شاء الله ما يصير كان الخير. شو نقول لكم يا البنات؟ والله فرحانه ما تتصوروش فرحتي كبير. ان شاء الله يا ربي يسهل هكا ويتعدى نهاير على خير. وش راني باش نمشي على نهاير، باش نبقى نهار ونبات وكيما غدوه الصباح نروح، وبالطبيعه مانيش باش نبات بحذاها، هي جوست باش نطل عليها وباش نتعدى. هاني تو ان شاء الله نعمل معكم فيديو فيه كل شيء معناها من اول ما باش نقوم من النوم ان شاء الله نخلط، معناها نقولوا ديما ان شاء الله، خاطر مانيش الواحد ماهوش ضامن روحه وماهوش ضامن حياته، كان عطانا ربي عمر وصبحنا عايشين وكل شيء. اكيد نبارتاجي معكم كل شيء. حابه نهبطوا الفيديو قبل ما نمشي، كان كتب معناها والا النهار اللي باش نمشي فيه حسيب مانيش عارفه بالضبط قش باش يهبط لكم الفيديو. ان شاء الله يهبط نهار الاحد، معناها كيما غدوه الصباح ان شاء الله. اذا كان ما خانتنيش الانترنت، راي الله غالب، عندي مشكل في الانترنت، رزينه على الاخر، وانا الكاليتي نتاع الفيديو ما نجمش نطيح فيها اكثر من هكا. فالحسيلو كيما ريتو جبت الليكاسات هذوكم وبديت نعمل فيهم معناها الكرات في ماء زهر ونحطهم يتغلفوا، خاطر ما شدوليش بالباهي من غير ما زهر التغليفه نتاعهم. هكاو يا البنات
كملت كعبرتهم الكل مرة واحدة، ومن بعد هكاك بديت نغلف فيهم. كيما تشوفوا يا البنات نقضي بالواقفة والله دوب لا كملت إلا ما نحس في روحي صاي تعبت نخمم غدوة كيفاش نمشي، بنتي صغيرة في الكنغورو قدامي وبنتي الأخرى في إيدي وصاكي على جنب وانا ماشية نتشلطط هكاك. ايه الحمد لله ميسالش التعب الكل يهون. الفايدة هكا نشوفها مني لها ونحكي معاها شوية ونبقوا مع بعضنا وزيد نعرفوا بعضنا أكثر وأكثر، خاطر مش ديما معرفة التليفونات صحيح كل شيء كل نهار نحكوا مع بعضنا ونقعدوا مع بعضنا ساعات بالساعتين نحكوا، اما ماهوش كيف عبد تقعد معاه منك ليه. الحسيل ويا البنات ادعوا لي ان شاء الله ربي يسهل. حسيلو هذه التحضيرات متاعي، هذه صحيفة البسيسة شوفوا ما شاء الله عجبتني على الاخر وفرحانة بها على الاخر. ما همش من قيمتها وما همش من كارا اما كوميم. ما حبيتش نمشي ايدي فاضية. جتني جاية على غفلة، وكان جيت مبرمجة مشيتي من قبل راني حضرت لها حويجات مخير. كهو هذيك حد جديد ان شاء الله يعجبوها وان شاء الله تفرح بهم وان شاء الله نوصل سالم انا وصغيراتي ونتقابلوا مع بعضنا ونفرح ببعضنا. هذيك الفيد. حسيلو يا البنات ان شاء الله قسمكم منهم الكل في الجنة. ما بقى لي كان باش نقول لكم باي باي وبسلامة.